شنو اللي خلاك تجي للسجن؟ ما اعرف انه اني ما كنت متصور انه اني رابط راس براس. ايش قد محكوم؟ استاذ والله ما اذينا بس اهلنا. والله العظيم استاذ انا والدتي لحد الان ما تدري بي اني محكوم. ما تدري بيك محكوم؟ شنو اللي بعدين من راح اطلع بالشارع بعد 6 سنوات، يعني من راح اطلع عمري 36 سنه، شو وقت الحق اكون نفسي حتى اتزوج؟ شلون رغبك من اعطاك هاي الماده؟ وشنو هي الماده؟ وشلون تاخذها؟ توحد، قلق، خوف. زين، وين ودتك المواد المخدره؟ اتمنى لكل شاب عراقي يكون ما يطب لهذا الشيء، لان يحطمه ويدمره، ونهايته لو الموت لو السجن.